Electro Fun with the bubbly. Let's go. صباح الخير. صباح الخير عليكم، توحشناكم وكنا عليكم عارفين. تعطلنا تعطلنا، ولكن طراو شحال من حاجه، المهم ماشي مشكل. اليوم جينا في vlog جديد، بدلنا السمية، باقيين فرحانين بها. اول vlog سميه جديدة. جينا اليوم كاين واحد l'event جديد هنايا في الرباط، واحد l'event ما غنقول لكم السمية، اش كتشوفوا معاه، اش كتشوفوا دابا. يلاه عاد فطرنا الحمد لله، دابا متوجهين للاخر، دابا يلاه تنقلبوا عليه في GPS وصلناو، حنا غاديين تابعين. صباح مشمش القلباده ديالي تشوطه. المهم غادي نخليكم حتى غادي نقربوا نوصلوا عاوتاني غادي دابا. يلا رجعنا لكم عاوتاني، حنا دابا غادي في الطريق direction l'événement. قلبنا عليه في الاخر في GPS، جا في قنجان، هذا شارع الحسن الثاني. حنا كنشوفوا هنايا الطريق، واو قال لك راه فواحد الشمس الصهد، كاين شي زنقه هنايا خاصنا دابا نلقاو، ولا غادي نبداو ندورو في هاد الحرارة هادي، بنادم غادي للبحر. دابا تشوفوا الترمينيس، كاش قلبنا على هذاك l'event زواون، فكرة مزيانه صراحة. والله الا توحشنا هاد الكاميرا الزينة وكلشي كيشوف فينا بحال الحمار. المهم حنا رجعنا لكم، احنا لقينا l'événement. شوف واحد l'événement فاعل، شفتوه مساكن ما عندهم زهر، نهار داروا l'event تعرسوا لهم قدام الباب ديال l'event، قدام الباب دايرين لهم عرس. حنا داخلين من هنا، اوه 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 برودة، اوه ها هو صدقوا سادين الباب كاع، ها هو هذا هو l'event. حنا ان شاء الله غادي ندخلوا نشوفوا نحلوا الباب. حنا دخلنا l'event هنايا مريحين، بنادم باقي صايب صايب، مازال ما فهمناش شي حاجة. اش داروا لينا هنايا مختار كيدير البحث، giveaway giveaway. شمنا حنا وصلنا هنا، مازال ما عرفتش كاين des activités هنايا، ما عرفتش. شوفوا هادشي اش كاين هنايا، تبع بنادم مريح كدا باش ديروا شي حاجة، باش تطلع داكشي الفونو مازال كيصايبو. مازال ما تطلق الضوء، داكشي électronique مازال ما تطلق، مازال ما تيجيش. صعب ان شاء الله، هاي بداو نجيبو لكم يهضر معاكم. بشحر راه ماكش هاد اللعيبة شت تما، راه واحد التوشيه هنا، واحد المشيشه غادي نوريها لكم دابا. اصلا ما شربت عليهم، ما بقاش عليها هنا. المهم كاين هنايا بنادم، الدراري اللي تعرفوها واحد التوشيه هنايا، غادي يعرفونا جايين وما يديروها. انا غادي نقطع عليهم شي لعبه، خاصنا بحال هادي بحال هادي، ونبداو لكم واحد ال projet جديد ان شاء الله. ها شوف الدريجات، ها هما هنا فين صوروا الجديد ديال الاشراف. عطاونا واحد الكيس giveaway giveaway بحلوه، ما عرفتش شنو هي هادي الاخرى، ملي دخلت تولي زومبي. فيه واحد اللعيبة انا كتلصق، ما عرفتش شنو هي، مبغيتش نحلها. كاين شي اصاحبي، كاين شي مسكر ديال الجبريات، كاين شي حوايج اخرى. كاينه هادي، كاينه هادي، كاين واحد اللعيبة اخرى حديده ولا ما عرفتش، حجره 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 اللي عطيتكم خشب، حجره ديال ال télécommande، ديال ال calculatrice. كلشي شمه. ها هي، حنا ندير لكم دابا نحلو هادشي نشوفو كيفاش تخدم. واخا ما هذيك مشى على اخر ديك الهضرة ديال السيد فاش خديتها، ماشي هذيك اللي فاش كنت دايرة بحال هكا، ديك اللي التليفون في البلوتوث تدير لها هاد. المهم حنا نشوفو هادشي unboxing هذا. واحد ال unboxing باسل كنحلو. كتشوفوا هذه 32 جيجا 16 ميجا بيكسل. اي 10 ريال الجديدة قابله للمدرسه. المهم كنشوفوا شي واحد responsable هنايا، gérant ولا شي واحد. وقلبنا على الاخر اللي منظمين هادشي وكذا، لقينا واحد غادي غيشرح لنا شنو كيفاش كاين هادشي. Aïcha, mieux. نشرحوا لهم شنو électrophone vraiment vite fait, vite fait, vite fait, bien fait. Électrophone, tout simplement, c'est électronique plus art. Voilà. Et le recyclage aussi. Donc on a récupéré et on a اي حاجة ما تكون ما ديروا بها كتشدها كتغوسيكلوها كترجعها une œuvre d'art. Interactive, voilà. شي حاجة خدامه ولا ما خداماش، المهم voilà. Venez, جيو venez nous voir, ok, faites des choses ici. Et puis, chose fun, le fun est là. Fun et fun, les deux. Yeah, les deux, les deux. نقراوها كيما بغيتو. جيو هما الناس خدامين، الناس خدامين، alors ان شاء الله راه باقيين خدام. معنا وديروا des décos ديالكم، ديوهم معاكم. ان شاء الله. Électrophone. ان شاء الله راه باقيين غدا من 10 حتى 8 عاوتاني، هما كيخليو بنادم هنايا يصايب اللي بغا كيف ما هو ويخالف داكشي des حوايج DIY. صايبه و J'adore. دابا j'adore enjoy. صايبوا شي حوايج هنايا، ما عرفتش شنو، حنا كندورو كنشوفو نشوفو شعر تجيب شكال صراحه مع ديك اختنا اللي كتشرح وكذا، شرحت لهم كذا، نمشيو عندهم راه باقيين غدا. الدراري راه رجوله l'événement هذا زوين، فهمتي، تيدوي على l'environnement، كيدوي على شحال من حاجه، والدراري فهمتي راه كيحاولوا بداك الشيء des trucs simples. ها انتم كيما كتشوفوا la خدام هذاك. كارطون هادي، هذا داك قالب السكر. لا، هذا اتشي كارطونات اتشي طلب من هادشي. يعني شي حاجة créative. ماشي اعاده تدوير، ما بقاش يتلاح داك الزبل هكا. هادشي رسالة لدوك صحاب زيرو ميكا، عاونوا هاد الدراري هادو، فهمتي. كاين علاش دوينا واحد اللعيبة قبيل، دوينا على les sponsors ديال الاخر، les sponsors، علاش les sponsors ما كيسبونسوريش هاد les événements هادو؟ كاينين شركات، كاينين كذا، عندهم فلوس، عندهم كلشي، يبنيو هكا يعاونوا الناس كذا، راهم دايرين فكرة غير بوحدهم، فهمتي، شوف بحال ماشي مشكل. المهم دوينا على القضية ديال les sponsors. ما يقدرش يدير فيها واحد الفكرة واحدة اخرى، يجيبوا هاد اللعيبات هادو ما خاصهم الالاف ديال بنادم باش يلصقوا كاع هادشي كامل. ايوا وكيحاولوا يلصقوا هنايا بحال هادي باش تضوي هادي. Let's shine, let's shine. هايدي دك، هايدي دك. مختار في حالة ابتكار في هاد اللحظة. ابتكار، ما بقيتش خوش هادو كاع، ما بقيتش كنلبق هادو اللي الوسط. اوكي، ولا مريم انا مش متكسر، كنقلب على حروب نصايب، ما لقيتهمش، لقيت B و I. ايه ديالي. لقيت B. بعد معاناة طويلة. شنو صار؟ مختار يبتكر براسي. مزيان، انا صاوب شي واحد شوية واعر، انا غادي في خاطركم كاملين. باع باع باع، 3 2، هبط لتحت، دا بوبلي. Reviews and vlogs. اه يا وسام. خليها في العينين. شي زاد دبوبلي. دوزنا وقيت. الدري بغينا نوريكم واحد الدري كيدير واحد التوشيه اليوم، واش كديروا les vlogs؟ صورنا قبيل هذوك السيديات، اييه. ها كيفاش كيرجعو في الاخر كيوليو بحال هكا كيصبغوهم. كترسم على الورقة ياك؟ كنرسمو على الورقة. هادو ديال رسم على الزجاج والبلاستيك. من بعد نديرو واحد البولات. ياخذ الوقت هادشي. ياخذ الوقت والصبر. ضروري في اي حاجة الوقت والصبر ضروري. المهم bonne chance اخويا حتى الاخر نشوفو داكشي. باش كتحس اختي؟ مختار مركز. the fuck شنو لقى مختار تماك؟ شنو كيجي؟ الربحه. مختار كيتخلعش. شفنا ما كثر من هادشي. انا السيدة هاك destroy the game. خصك تخلع هكذا والو. يلاه عاد وصلنا ريحنا الشموشات دابا في الطريق غادي نرجعو للدور. دابا غادي نكلوشي لكم ال vlog، غادي نخليكم دابا مع داك 2 دقائق ديال المعلومات. يلا حتى تعرفوا المعلومات. واش اخباركم الانترنت اللي كنعرفوا راه كيمثل غير 16%؟ واش اخباركم اننا ما كنقدروش نوصلوا لمعظم الاستعمالات ديال الانترنت من خلال المتصفحين المعروفين كجوجل كروم وفايرفوكس؟ الا كان هذا هو الاعتقاد ديالك فهو خاطئ، فهي فيها طبقات اخرين كثار. داكشي علاش كتسمى بالانترنت العميقة او المظلمة او اللي كنعرفوا ال deep web. خليكم معنا باش تعرفوا اكثر على هادشي. مناش كيتكون ال deep web؟ اول حاجة خاصكم تعرفوا ان الانترنت كيتكون من 3 ديال الطبقات. الاولى السطحية اللي كتكون من محركات البحث التقليدية اللي ذكرناها في المقدمة. الثانية طبقه بينيه اللي ما فيها حتى معلومات كتخالف القانون. والثالثة كتجي الطبقة اللي فيها الشبهات اللي كيطرا فيها اي حاجة مخالفة للقانون اللي هي الطبقة العميقة او ال deep web. علاش هو مخالف للقانون؟ لانه كدار فيه صفقات مشبوهة بيع الاطفال، القتلة المأجورين، المخدرات، الدعاره الى اخره. وكيف ما كنعرفوا جميع الهدف هو الربح السريع بدون اي مراقبة حكومية. كيفاش كتخدم الانترنت العميق او ما تسمى بال deep web؟ اللي مولفين نستخدمو ديما في المتصفحات العادية هو البروتوكول ديال HTTP، امتداد بحال .com .net. ولكن في ال deep web كيستخدم بروتوكولات وامتدادات متفقين عليها غير هما ما كيعرفهم حتى واحد، بحال .onion و .bit. كيفاش نوصلوا للانترنت العميق؟ عارف هاد ال partie اللي كيتسنى كل واحد فيكم. المتصفح الوحيد اللي يقدر يوصلك لل deep web هو Tor، حيت كيخليك دير اللي بغيتي بلا ما يفتح الهوية ديالك. داكشي علاش كيستخدموا بعض الصحفيين اللي كاينين في مناطق التوتر والحروب باش ما يتقتلوش وباش ينقلوا المعلومة بغاية ديال السرية. شنو هي الطريقة اللي كيستخدموا باش كيتبادلوا الفلوس بيناتهم؟ كيحولوا الفلوس لعمله الكترونية سميتها البيتكوين. هاد العملة مشفرة، يعني ما كتعطي حتى معلومات على المستخدم، وهادشي بلا وسيط وبغايه السرية وبدون اي رقابه حكومية. والقيمة ديال بيتكوين واحد $400 امريكي، هي $400 امريكي. شنو هما اكثر 5 استخدامات بشعة لل deep web؟ كاين بزاف ديال الاستخدامات بشعة وسلبيه في نفس الوقت في ال deep web، لكن نقتصروا على ديك 5. في الاول غادي نوجدوا اغتصاب ديال الاطفال، ثانيا التعذيب بحيث كيعزلوا المتشردين وكيعذبوهم باختيار من عند المشاهد اللي كيخلص باش يتفرج. ثالثا غادي نلقاو بيع الاعضاء او الاتجار في الاعضاء في السوق السوداء. رابعا الاتجار في الاسلحة، قتله ماجورين. ولكن السؤال اللي كيطرح نفسه هو كيفاش هاد الانشطة غادية بدون رقابه، كيفاش تخلقات من الاول. كنتمنى تكون هاد الفقرة نتاع المعلومات عجباتكم، تكونوا استفدتوا مزيان. الى عجباتكم thumbs up، تابوناو، تبعوا القناة ديالنا في يوتيوب وحتى الصفحة ديالنا في فيسبوك. يلا to another day، to another.